صار لي 18 سنة معلق فيكي، فيكم. اشتقنا لهم سوا. رولا حميدي، جوزيف بو نصار، مع كارول عبود. عماد. من قال غلطة والدي؟ بغلطة معلم لمروان نجار. جوزي شو بي؟ عم بيصبغ شعراته. وبتي توتل ومجموعة حلوة من كل الأعمار. بعدنا منيح بيلبق لنا. إخراج زياد نجار. ابتداء من الأربعاء 16 أدار 9:30 المساء على الجديد.